Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Assalatu al wassalamu ala suratil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du <coughs> uh, Ismi Faris al-Islam uh, Al-Yawm Uqad dimu'alakum Maudu'an muhimman fi fahmil Islam wa huwa fikhu al-awliyat Awalan Ma ma'na ma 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 al-fik Al-fikhu Fil l يعني الفهم وفي اصطلاح الشريعه هو الفهم الدقيق الدقيق للدين واحكامه كالصلاه والزكاه والمعاملات وغيرها ثانيا ما معنى اوليات الاوليات جمع اولى ومعناها الافضل الافضل او ال حقه بالتقديم، <applause> فإذا فقه الأوليات يعني فهم ما يجب تقديمه وما يجب تأخيره وما هو أهم وما هو أقل أهمية. وقد عرف الدكتور يوسف القرضاوي فقه الأوليات بقوله ودع الأشياء في مكانها. الصحيح، وعدم وضع الأشياء التي تستحق تستحق أن توضع أولا في المرتبة الثانية، وعدم التقليل من شأن الأمور الكبيرة، أو المبالغة في الأمور الصغيرة، وما معنى هذا في حياتنا؟ فِقْهُ الاوليات يعلمنا كيف نرتب اعمالنا واهتماماتنا بشكل حكيم في كثير من الاحيان نوحه نوحه خياره كثيره ويجب علينا ان نعرف ما هو الاهم والاسبق في التنفيذ مثال على ذلك في العبادة الصلاوات المفروضة أولى من الصلاوات النافلة في المجتمع مساعدة الفقراء أولى من الخلافة الفقهية الجانبية في الدعوة استخدام الحكمة وطفي أولى من من من, من التشديد في, الاس... في الاسلوب فكه الاوليات مفتاح للتعامل الصحيح مع الحياه ومع الناس ومع الدين بفهم هذا الفك نصبح اكثر حكمه ووعيا في قرارتنا ونرضي الله تعالى بترتيب ما يرضيه في حياتنا وفي نهاية هذه العرض أقول جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسمي محمد الفاتي بغم معرفي أه سأشار أه مبادئ أساسية أه واحد تقديم الفضي على النافلة شرحا الفضل أو الله فهو مقدم على النافلة التي يثاب فاعلها ولا يعاقب تاركها مثال: الصلوات الخمسة أولى من صلاة التها أو التحجر، اثنين: تقديم فرض الأني على فرض الكفائي، شرحا: الفرض الأني ملزم لكل مكلف، بينما الفرض الكفائي يسكت بفعل بعض، مثال: تعلم أساس الدين، العقيدة، الطهارة، الصلاة أولى من تجهيز جنازتي إذا وجد من يقوم بها. ثلاثة: تقديم المصلحة العامة على مصلحة الخاص. الشرحان: المصلحة التي تعم الناس على تعم الناس أولى من التي تخص شخصا أو فئة واحدة. مثال جواز نزع ملكية أرض لشك طريق عام مع تعويض عادل أربعة تقديم الأكثر نفعا على الأقل نفعا شرحا أفعل التي تجلب منافع كبيرة أو واسعة أو لا بالتقديم مثال بناء مدرسة إسلامية للتعليم المجاني أفضل من تقديم مساعدة لعائلة واحدة خمسة تقديم اليقين على الشك شرحا ما ثبت بيقين لا يزال إلا بيقين والشك وشك لا ينافي بيقين مثال من شك في وضوئه ولكنه يتيقن انه لم يصلي فعليه ان يتوضا سته درء مفاسد مقدم على جلب مصالح شرحا ازاله الضرور والمفسدة اهم واولى من تحقيق المنفعة مثل منع بيع الخمر في أسواق مع أنه يدر ربحا ربح للدولة سبعة تقديم الدائم على مؤقت شرحا أه. العمل الدائم المنتمر أفضل عند الله من العمل المنقطع مثل التبرع قليل باستمرار خيرا من تبرع الكثير مره واحده ثمانيه تقديم الضروره على حاجه شرها في حال الضروره يباح ما لا يباح في غيرها اما الحاجه فلا تبيح كل شيء مثل يجوز يجوز أكل اللحم الميتة لمن أشرف على على الحلاك من الجوع تسعة تقديم ما لم يستغنى عنه على ما يستغنى عنه شرحا عند قلة موارد يقدم الضروري الذي لا غنى عنه مثل دفع تكلفة علاج طفل مريض لا من الأدخار أه للسفر أه السياحي. شر أه مراعاة الواقع والظروف في تقدير أولويات. شرحا أولويات قد تختلف باختلاف الزمان والمكان والأحوال. مثال: في زمن التقنية تعليم الشباب إسلاما رقميا أفضل من اكتفاء بالطرق التقليدية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسمي أدم بن أدم بن أزهر وألقام المتري 25 أنا في هذا اليوم أنا أتكلم عن الموضوع أهمية الحديث النبوي في الحياة إن الحديث النبوي له ذو عظيما في الحياة المسلم وهو مصدر الثاني من مصادر التشريع الإسلامي بعد القرآن الكريم فبه نعرف كيف تطبق أحكام القرآن وبه نفهم ديننا بشكل صحيح كان الرسول الله صلى الله عليه وسلم قدوة في كل شيء وسنته تشمل العبادة والمعاملة وأخلاق والأداب ولا يمكن للمسلم أن يعيش حياة إسلامية كاملة لا أذا تعلم الحديث النبوي واتبع ما فيه ومن أهمية الحديث أيضا أنه يفسر القرآن كما قالت السيدة عائشة رضي الله عنه عن خلق النبي صلى الله عليه وسلم كان خلوقه القرآن في ختام يجب علينا كمسلمان أن نحرض على تعلم الحديث النبوي وتفاهمه وتسبيقه في حياتنا اليومية حتى نفوز بسعادة الدنيا والفلاح في في الآخرة هذا فقط مني في الموضوع أهمية الحديث النبوي, النبوي في الحياة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اليوم سأشرح عن أهمية علم الأولوية الفقهية الواحد فقه الأولوية وأساس الإدارة البيئية وذلك لأن الإنسان هو خليفة الأرض ومن واجبه أن يزدهر الأرض بحمية الفوائد والبيئة كما قال الله تعالى في كتاب العزيز في سورة الأعراف ولا تَفْسِدُوا في الأرض بعد إصلاحها بعد إصلاحها ودعوا خوفا وطمعا إن رحمة الله قريبا من المحسنين لقد أمرنا الله بعدم الأدوار بالأرض مما يؤدي إلى بالإنسان نفسه وكذلك بالحيوان والبيئة الثاني لتوعية الناس بمسؤوليتهم باعتبارهم خلفاء في الارض وقد اخبر الله تعالى في سوره البقره في ثلاثين اية واذ قال ربك للملائكة اني جاعل في الارض خليفة وقد اكد الله في هذه الاية ان الخلفاء هم الذين سيعمرون الارض لذلك يجب علينا كبشر ان ندرك مكانتنا كخليفة مسؤول عن جعل هذه الأرض مزده... مزده... مزدهرة، إن الفقه الأولوي هو أحد المناهج التي نساعد الإنسان على كيفية حكم هذه الأرض، الثالث منع الأثر الإدارة على البشر وال... والنباتات والحيوانات، وقد ذكر الله البشرية بالأدراء ال... متنوعة التي تقع على الأرض بسبب أفعال البشر كما جاء في سورة الروم ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس يزيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون فالفقه الأولوي هو دليل للإنسان في هدايته على الحياة دون إحداث ضرر في الأرض الرابع تجنب الحذر في استخدام الموارد الطبيعية إن الله لا يحب أن يضيع أموال عباده لأن مثل هذه الأعمال لا تجلب أي نمع على الإطلاق بل تجلب ضررا اختر مثل نفاد مدار الطاقة للإنسان وقد ذكرنا الله في سورة الإسراء إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين، وكان الشيطان لربه كفورا. الخامس: ولا يحمل الإنسان في أداء واجباته، لأن فكر الأولويات يعلم الإنسان ترتيب واجباته، ونستطيع أن نرى كيف أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم، كأن يعطي الأولوية دائما للأشياء التي تحتاج إلى أولوية لتحقيق رفاهية البشرية على النحو الصحيح وفي فقه أولوية فوائد كثيرة ولكني سأقتصر على بعض الأمور البسيطة شكرا ومع السلامة ما خلاصة هذه المادة فقه الأولويات أمر مهم في حياة الإنسان يمكن للفقه الأولويات أن يساعد الإنسان على تحديد أفعاله ما إذا كانت هذه الإجراءات تأتي أولا وأيها تأتي إلى حقا بوجود هذه الفقهية الأولويات فإن الإنسان لا يستطيع أن يحمي نفسه فقط بل يستطيع أن يحمي دينه وبيئته ومجتمعه ودولته